Après كي عاودت بديت نخمم، قلت البلاد تولي يقدر يطولوك عام، عامين، 3 سنين كيما صاحبي هذاك. وبزاف ناس راهم يروحوا للبلاد ويعاودوا يقولوا بلي العقلية قالوا لي تبدلت، الخدمة نقصت، قالوا الناس راهي مهرببه كاع في راسها شغل. يعني بزاف ناس اللي يروحوا يهبطوا يعاودوا يوليو يجيبوا لي نظره شوية عيانه على البلاد، شغل يجيبوا لي بنظره تخوفني شوية البلاد كيفاش راهي تبدلت. قال لي البلاد ما راهيش هذيك البلاد تاع 2017 و 18 و 16 قال لي يعني البلاد à partir كي فات الكوفيد تبدلت يعني de A à Z البلاد. وانا خفتها بزاف تروح تهبط وتلقى روحك في ال mauvais sens في البلاد، نقدر نعاود نولي مطوك ولا ما على باليش نطير باش نعاود نولي لهنا. وكي خممت مع رايي بزاف هكذا، قلت يا ولدي هذه تاع زواج، نروح نخلص دراهم ونتزوج، ومن بعد كي نروح ندفع في la préfecture يقولوا روح هود البلاد باش تعاود تطلع لهنايا. هذا الاحتمال نحيته، وزدت نحيت هذاك الاحتمال باش نروح نتزوج ذراري ومنا خاطيني هذه العفسان، شغل واحد يتمشى ب la conscience تاعو. نحيت ثاني هذا الاحتمال وبديت هذاك الاحتمال. كاين على بالكم هنا تا واحد على les fiches de paie منا يدير لك ال dossier، يعني كاينين هكذا، كاينين هذوك شوية هكذا des fuites منا تقدر دير وراقك ب des avocats ملاح، يعني بين قوسين ب des avocats ملاح، وتلقى واحد في الالف، والاخرين كاع ما يحلبوكش في هذو العفايس. كي حوست هنا في فرنسا هذه يا خاوتي، واش نقول لكم، الكواغط في فرنسا à part le mariage هنايا تتزوج بصح يعني بطفله تحبها ومنها تتزوج معاها ولا تتزوج على بالكم بين قوسين كيفاش، يعني هذه هي الطريقة الاسهل اللي بقات درك. الكواغط هنا في فرنسا لقيت انا ما تصلحليش، ما تنفعليش، parce que ما عنديش ال cachet d'entrée، ما عنديش الفيزا في ال passeport تاعي. بديت نشوف بعيد الطليان، حلوا القانون تاع السيناتوريا في الطليان، حلو قبل ما تبدا يعني في هذاك الوقت بديت نسمع الكواغط في بورتوغال منا وتروح منا، نعرف واحد صاحبي ثاني حفاف دارهم ومن إيه، شغل بديت نتكاكا فرنسا، بورتوغال، طليان، شغل ما ضربتش كيما يقولوا الحنش للراس، شغل قعدت يعني نستاغني شويه. وطاح علينا الكوفيد هنايا، واحد صاحبي هكذاك راح للطليان، الحمد لله دارهم، ودرك راه بدات تزير شوية الحالة في الطليان، شغل باش تروح تعاود ت renouveler يقدر يقول لك تقعد 9 شهور، 7 شهور باش تروح تعاود تدفع ال dossier تاعك باش ت renouveler، يقدر يمدولك يقدر ما يمدولكش. باش تشوفوا التلاعبات ثاني في الطليان يا خاوتي، على بالكم طلاين تمدلو يخصو 1 euro ما يدير لكش حاجه. الطلاين ثاني يا خوتي راهم في l'escroquerie هما الاولين هنايا الطلاين، يعني حسب تجربتي الشخصية وباذن الله راح نحكيها لكم ثاني، راني قريب راح نوصل ليها. طاح الكوفيد وتبلوكيت هنايا، يعني صاحبي هذاك هبط راح للطليان، تحل القانون تاع السيناتوريا. على بالكم السيناتوريا في هذاك الوقت في الطليان c'est juste دير des preuves هكذا، les points هذوك، les fiches de paie منا، ال dossier على بالكم منو منو من يمدوا لك في الطليان بالقانون تاع السيناتوري هذيك. والحمد لله صاحبي دا وراقو وراح البلاد وشاف ميمتو، وكاينين بزاف صحابي نعرفهم ثاني. انا تبلوكيت هنايا في باري يا خوتي، باري هذه cadenas، اللي دخل ليها والله ما يخرج. والله حاجة راني 5 سنين في باري، والله العظيم يا خوتي باري هذه ما تخرج. صح فيها الخدمه، فيها كلش، فيها تبزنيس، فيها تفتوفات منه من، mais والله الوراق يا خوتي صعيبه. فرنسا كاع والله الوراق في فرنسا صعب بزاف. المهم ربي يفتح على كل واحد. انا تبلوكيت هنايا في الكوفيد، ما لقيتش كيفاش راح نهبط. كاينين بزاف ناس كيسمعوا الطليان بلي راح تمد، شغل كي خرجت شوية la période تاع الكوفيد هذيك، انا تبلوكيت هنايا. هو الحمد لله فات les frontières ووصل للطليان وبدا la procédure. اقسم بالله مسكين فوت قريب 3 سنين هناك مسكين ي cotiser من اعطيني هذه، اعطيني 500، اعطيني 300، اعطيني 400. واحد الطلياني نشف له دمه. صارت كاع على الحراقه مساكن، وعلى بالهم اللي راهم عايشين في الطليان بلا ما نقول لهم ربي يكون معاهم. الطليان دراهم دراهم، طليان يشوفوكم دراهم في الطليان، ماشي يشوف كاع ما عندكش وما عندكش، نقول لك كاع مد لي دراهم دراهم، يشوفوكم دراهم في الطليان. هكذا نشوفها انايا parce que عاود رحت ليها زوج ولا ثلاث خطرات، لقيتها الناس صاحبي هناك يشوفوكم دراهم. وكي فات الكوفيد تسرحت شوية الحاله، بقيت en contact مع صاحبي هذا، قلت له شوف كاش ما كاين هكذا من كاش عفسه، وكان خالي عمر هناك ثاني في الطليان، هو قديم عاش فيها، ومن يشوف لنا كاش ما كاين حاجة هكذا ولا هكذا. قلت قلنا نهبط. دار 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 زمان، شغل سمعت شوية الحكايه، وعلى بالكم les escrocs هادو كاينين partout. انا وليت نتوسوس منهم بزاف، شغل وليت ما نامن حتى واحد صاحبي، ما نامن حتى واحد. انا واحد يقول لي هذا السيد بلي خلصت وجابني، ما نامنش، وليت ما نامنش، parce que هنايا اللي قبضك يدير لك تهربيبات، اللي قبضك تتهربب معاه، هذه هي. وكي فات الوقت وليت برد شوية على الورق. هذه يا خوتي c'est une expérience، وكان تسقسيو كاع الناس انا اللي جازت في فرنسا هنايا، شغل كي تفوت 4 سنين هكذاك رايح ل5 سنين، شغل يفوت واحد 8 شهور، عام هكذاك، تبرد على الورق، تولي ما على بالك، شغل تدخل في ال système هنا، الخدمه، الدار، وعلى بالكم باري مخلطه ب la dépression، مخلطه بتهربيبات هنايا، تولي تمرض. Après دخلت في la phase هذه، la phase هذه صعيبة بزاف. كي دخلت فيها وليت ما على باليش بالكواغط، l'essentiel راني خدام، اكل، شارب، راني في ساكن، الحمد لله. قلت الوراق هذو باذن الله راح يجيو يجيو، الحمد لله يا ربي. كنت نتبعها نتبعها نتبعها، طحنا في واحد الخيط. كي ديروا عفسه هذه يا خوتي، ديما لازم يكون le bon garant، شغل اللي يضمن لك دراهمك، ما على باليش واش راح يصرى، راح يرجعوا لك دراهمك. انا الحمد لله كان le bon garant، عندنا un très bon garant هناك، شغل هو اللي ضمن. بديت نتريتي l'affaire هذه، بديت نتريتي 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 نتريتي.